السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في برنامجنا ديال الطبخ والحلويات. اليوم غنقدموا لكم الكريب معمرين بالصدر تاع bébé. بسم الله. دابا غنمشيو لطريقه التحضير. غنوضعوا شوية زيت في المقله ديالنا، غندير فيها شرائح ديال bébé وغنخليها تشحر حتى يتحمروا شوية مزيان، ومن بعد نزيد عليهم الفطر والملح والبزار. كيف ما كتشاهدوا من بعد ما تحمر bébé ديالنا غنزيدوا عليه الفطر، ملح والبزار، ونردوهم يتشحروا شوية ديال الوقت. كما كتشاهدوا من بعد ما خليناه 5 ديال الدقائق غنزيدو عليه الزبدة الطريه ديالنا ونخليوه حتى يشرب شوية. كما كتشاهدوا من بعد ما وجدنا الحشوه ديالنا، دابا غنجيبو الكريب باش نعمروه. ناخدو غنجيب دابا الحشوه ديالي كيف ما كتشاهدوا، غنجيب الحشوه بهذه الطريقة، غنسد الكريب ديالنا على هذا الشكل ياك. كنجيب هذه وكنخشيها هنا، وكنوضعها في الاناء اللي غيدخل الفرن بهذه الطريقة. كنستمر العملية. تنكمل كاع الكريب اللي عندنا. بهذا الشكل. من بعد ما قادينا الكريب ديالنا كنديرو قزبر ومعدنوس، كنضيف عليه موزة بهذا الشكل. كندخلو الفرن حتى كطيب، حتى كتذوب عفوا الموزه ديالنا ونخرجوه. كما كتشاهدوا سيداتي الكريب ديالنا ها هما وجدوا. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. الى اللقاء، الى فرصة ثانية ان شاء الله.